بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل التمارين في الفيزياء النووية. اليوم غادي ناخذ بعض التمارين كما سبق لي شرحت ليه في الحلقة اللي سبقات. انما بغيت نشير لواحد المسألة، انه التمارين راه عندكم غتلقاو في الكومونتير ديال هذا الفيديو، يعني تقدروا ديروا التيليشارجمون ديالهم باش تتبعوا معايا، ومن الافضل تيليشارجيهم افون، داكور، يعني نزلوهم وخدموا التمارين، فكروا فيهم مزيان باش كل واحد يعرف فين كاينه الصعوبات، وشكون المساله اللي فعلا راه ولا فيها ضليع، يعني تهمات بجديه، والمسائل اللي مازال ما تفهمش غادي نوضحها مره اللي عنده شي سؤال يديرو في الكومونتير. وشكرا. دونك غادي نبداو. التمرين الاول فيه التعريف ماشي فيه تذكير لما سبق. الوغ السؤال الاول: عرف النقص الكتلي للنواة. نعطيكم واحد النواة اكس ديما ا زد، يعني العدد الكتلي والعدد الذري لهذه النواة. السؤال المطلوب منكم: عرف النقص الكتلي، لو ديفو دو ماس. الوغ زد، ما معنى زد؟ عدد البروتونات. الوغ الكتلة ديالهم ان بي، كتلة البروتون. عندنا ا العدد الكتلي، nombre de masse. Ce nombre de masse A égale nombre de protons plus nombre de neutrons. وعندنا الكتلة ديال النيوترون ام ان. دونك النيوترونات زائد البروتونات هو العدد الذري، هذا تذكير. إذا اللي مطلوب منا السؤال: عرف اشنو النقص الكتلي. النقص الكتلي كنعبروا عليه باش بالدلتا ام، ديفيرونس دو ماس، الفرق الكتلي. هذا هو اللي مطلوب منا. دلتا ام شنو عندنا؟ يعني هاد العنصر، هاد النواة فيها واحد العدد ديال البروتونات زد، وكل بروتون الكتله ديالو ام بي. إذ الكتله ديال البروتونات هي عدد البروتونات في كتله بروتون، زائد النيوترونات. النيوترون هو ان، يعني هذا النيوترون هو ا ناقص زد، دونك زائد ماذا؟ ا ناقص زد. هذا هو عدد النيوترونات في كتلة النيوترون. هذه الكتلة ديال هذا الدقيق ناقص كتلة العنصر ولا النواة ا زد، وكنسدوها هنا سي فو فولي. إذا هذا هو الفرق الكتلي، كتلة ديال البروتونات زائد كتلة النيوترونات ناقص كتلة النواة متحدة، يعني النواة كاملة، ماشي عناصر متفرقة، عناصر متجمعة ولا داكور. دونك هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني: عرف طاقة الربط. طاقة الربط هي او ال، énergie de liaison. énergie de liaison. Donc هاد l'énergie de liaison, c'est quoi? C'est une énergie pour que tous les éléments du noyau seront compactés ou bien liés. Donc quelle est l'énergie? C'est l'énergie qu'il faut fournir au noyau pour que ces éléments soient dispersés. فهموا؟ طاقة الربط هي ديك الطاقة اللي خصنا نعطيو للنواة باش يمكن لنا نفرقوا العناصر ديالها. هي راه مجموعة، ولا بغينا نفرقوها خصنا نعطيوها طاقة باش يتم تفريق العناصر اللي هي البروتونات والنيوترونات. دونك هاد الانرجي ليزون هذا هو التعريف ديالها، هي الطاقة، يعني هي كمية الطاقة اللي خصنا نعطيوها لهاد النواة باش يتم الربط ديالها، يعني هي الطاقة اللازمة لازم إعطاؤها للنواة لفصل النوايات. والنوايات هما دوك لي زيليمون، يعني النوايا هي شنو؟ إما بروتون وإما نيوترون. إذا هذه هي طاقة الربط، يعني هي الطاقة اللازمة
للنواة لكي يتم فصل النوايات ديالها او العناصر مناش كتكون. دونك هذه هي لينيرجي دو ليزون. بون باقي لنا سؤال على ما اظن اثنين. هاد الاخر هاد التمرين فعلا اكتب العلاقه. السؤال الثالث اكتب العلاقه التي تمكن من حساب طاقة الربط. العلاقة التي تمكن من حساب طاقة الربط. عرفنا طاقة الربط، قلنا الطاقة اللازمة اللي يمكن يعني يجب لازم إعطاؤها للنواة كي يتم فصل عناصرها. إذن عناصرها غادي نهضروا دابا حيت نهضروا على هاد لينيرجي دو ليزون. هي ال هي واحد الدلتا ام سي كاري. مفهوم اينشتاين. الوغ حنا غير هاد الدلتا ام راه حسبناها في الاول. حسبنا السؤال الاول عرف النقص الكتلي اللي عرفناه. النقص الكتلي ديالنا اللي لقينا قبيل هي ام بون كوا ام بي. بون جو فو لا دون. الوغ بون سي فو فولي هنا اون فا با اونتري اون ديتاي. نكتفيو غير بهاد سميتو. جو كخوا مطلوب منا غير نعطيو التعريف ديالها. هي دلتا ام سي ال ال. بون سي فو فولي دلتا ام هو داك النقص الكتلي اللي شفنا في السؤال رقم 1. مي هنا سي با لا بين لان غادي ندوزو للتمارين الاخرى اللي غادي نحسبو فيها. اذا نحسمو في واحد القضيه في هذا التمرين. اش عطاونا في هذا التمرين؟ عطاونا ما يسمى بالنقص الكتلي. نعرفوه دلتا ام النقص الكتلي يعني فاش كيكون واحد العنصر نواة قبل ما تكون نواة راه فيها عناصر باش كتكون بروتونات ونيوترونات ما يسمى بالنوايات. دونك هاد العناصر حيت كتكون مفرقه كتكون عندها كتله معينه ملي كتجتمع كتغير هذيك الكتله كتنقص كاع كتنقص ديك الكتله. يعني داك النقصان ديال الكتله النقص الكتلي راه عرفناه. من بعد لينيرجي ليزون يعني طاقه الربط هي ديك الطاقه اللي كنعطيوها باش نفصلوا بين دوك العناصر. واضح؟ والسؤال ديال العلاقات التي تمكن من حساب طاقة الربط هي او تيغال ا دلتا ام سي كاري سولون اينشتاين حسب علاقات اينشتاين. بون غندوزو للتمرين اخر. ندوزو للسؤال الاخر ولا تمرين اخر. بون والسونتي لا. بون غندوزو للتمرين اثنان. التمرين اثنان غادي يعطونا جوج ديال العناصر الكربون. كاين الكربون 14 وكاين الكربون 12 في الطبيعه. جوجهم كاينين وكيتواجدوا في الكائنات الحيه. واحد النسبه مئويه ضعيفه من هذا الكربون وهذا بزاف الكربون 16. هذا هو اللي كنلقاو في الطبيعه بزاف لانه مادام كيتواجد في الطبيعه فانه في حاله استقرار اكثر من الكربون 14. هذا مشع هذا نعم. بون غادي ندير واحد الدراسه عليهم وغادي يبين لنا شكون الفرق بيناتهم. هادو كيتسموا نظيرين لان عندهم نفس الزد ومختلفين في الان في عدد النيوترونات. هذا هو النظير. بون اذا عطانا من بين هادو غير من بين نظائر الكربون كاين الكربون 12 14 وكاين ما هو. وحسب بالنسبه عطونا واحد. السؤال الاول وحسب بالنسبه للسي الكربون. غادي ناخذوا الكربون 14 6 وناخذوا عليه بعض الاسئله. غادي نحسبوا له اولا النقص الكتلي دلتا ام. هذا هو النقص الكتلي. هاد الدلتا ام غادي نحسبوها. لاحظوا هنا الدلتا ام شنو هي؟ هي العناصر المتفرقه. شحال كاين من الزد هنا؟ 6 ام اش بروتون زائد شحال النيوترون هنا؟ كاين 14 ناقص 6 هي 8 اش ام ان. هاد الجزء ناقص النواة كتلة النواة اللي هي ام اش سي 12 سي 14 باش كنهضروا على 14
14 6 الكتله ديال هذه هي الدلتا ام، يعني نقص الكتل. واضح؟ غادي نحسبوه بطبيعه الحال، لان في بعض المعطيات راهم عندنا كاملين دلتا ام، عندنا المعطيات ام بي و ام سي، دونك اون فا فير اونيكمون لو كالكول. الوغ هاد 6 ام بي هي 6 غادي تعطيكم، راه عندكم في المعطيات فاش غادي تيليشارجيو يعني تنزلوا التمرين، راه غادي تلقاو عندكم المعطيات ديال ام بي. انا غادي نعطيكم غير الخارج هنا 0.4 368 ديال هذه زائد 8.06 28 واضح، ناقص الكتله ديال هذا راه عطينا لكم هي 13 ناقص 13.999 تقريبا 14 قريبه هذه ل 14 واضح. دونك هذه كامله والوحده هنا الخارج ديالها اللي كيخرج عندنا اللي نديرو الحساب غتلقاو 0.113 6 unité de masse atomique. واضح؟ دونك هادو راه اون unité de masse atomique، وحدات الكتله الذريه. دونك دلتا ام غادي نخليوها هكا، هذه دلتا ام اللي طلبوا لنا، يعني النقص الكتلي 0.11 36 او. واضح؟ واللي ما فهمش او يرجع للدرس من قبل، راه نشرح شنو هي او وحسبناها كاع حسبناها. دونك سي تري سامبل. الوغ لا كيسيون الاخرى طاقة الربط، ثانيا هذه الف باء طاقة الربط، يعني او ال. حنا مازلنا فاش في كربون 14 كنهضروا على الكربون 14 داكور. هاد طاقة الربط او ال هذا ما هي الا هاد دلتا ام سي كاري. واضح؟ داكور. دلتا ام سي كاري. الوغ عندنا الدلتا ام ها هي 0.11 36 والسي كاري تقريبا 3 في 10 أس 8 أس 2 سرعة الضوء. واضح؟ بون هادشي كيعطينا هنا هذا الرقم إلا حسبتوه غادي يعطيكم 0.306 U unité de masse atomique. Voilà, واحد تذكير. Une unité de masse atomique, je l'écris ici, une unité de masse atomique, une unité de masse atomique إلا عقدتو عليها هي 931.5 MeV par seconde méga électron volt. وهادشي راه شفناه، يعني هنا غادي نحولوا هذه لاش من الميل او. ها هي او واحد او هي هذه، غادي هذه غنضربوها في هذا العدد. دونك سا فا نو دوني alors EL, je vais calculer EL là هو بالunité de masse atomique ولكن نرجعوها بميجا إلكترون فولت. دونك غادي ناخذوا هذا الرقم 0.1136 فاش 3.9.31 جو ميكسكوز 31.5 غتعطينا 105.32 MeV. D'accord? Donc l'énergie de liaison ديالنا L, si vous voulez,
Alors, j'efface ceci, je continue. J'efface ceci. Alors, EL, l'énergie indéna, EL, il y a 105,32 MeV, méga-électron-volt. D'accord? Bon, j'efface ceci. Donc, donc l'énergie de liaison, il y a le carbone 14. L'énergie de liaison du carbone 14, هو بهذا الشكل هذا اللي مطلوب مننا. داكوغ. الوغ طاقة الربط بالنسبة للنوايا، يعني طلبوا منا طاقة الربط بالنسبة للنوايا وحدة باغ نوكليون، يعني شحال عندنا من نوايا؟ عندنا عدد النوايات، يعني هو العدد الكتلي اللي هو اش؟ هو البروتونات زائد النيوترونات، والبروتون والنيوترون هو النوايا، كل وحدة فيهم سي ان نوكليون. دونك l'énergie par nucléon هي N divisé par A tout court. عدد نوايات A هي النواة، والكتلة ديال الربط ديال النواة ها هي، يعني إلا بغينا كل نوايا شحال، يعني كل بارتيكول ولا كل نوكليون اللي داخل فيها غادي نقسمو على، إذا درنا تطبيق عددي عندنا A كربوناج كربون 14 6 A هي 14 والإنرجي ها هي، دونك هي 105,32 divisé par 14. Tout court, c'est très simple. Donc ça me donne 7,52 MeV. C'est-à-dire par particule، يعني un proton واحد ولا un neutron كيف عنده l'énergie باش يتليا الاتوم للنوايو 7,52 méga électron-volt. Bon, une fois ceci est dit, je crois qu'on a terminé oui. Bon, je crois qu'on a terminé cette question. Je vais revenir à l'exercice numéro 2. Bon, d'abord, ou bien on va continuer jusqu'à qu'on aurait terminé la question, l'exercice 2. On va revenir à l'exercice 1 pour discuter le graphique, un certain graphique au stone، يعني واحد المبيان ديال الاسطول غادي نناقشوه نخليوه راه في التمرين الاول، غادي نرجعوا نكملوا دابا هذا التمرين الثاني. قلنا طاقة الربط ها هي هذه، وطاقة الربط للنويدة هو اللي سميناه إبسيلون هو هذا. داكوغ؟ هذا باغ نوكليون، هذا باغ نوكليون، دونك إبسيلون هي 7,52 MeV باغ 14 نوكليون باغ نوكليون. داكوغ؟ لي نوكليون قلنا هما هاد سميتو. دونك بون بيان سور نوكليون باغ نوكليون ولا باغ تضرب العربية نوايا. داكوغ؟ ثانيا هذيك باء جيم درنا ألف باء جيم، هذه جيم ها ياك جيم. دابا ثانيا طاقة الربط، عاطينا طاقة الربط ديال الكربون 12 عطاوها لنا هي إبسيلون بريم، عطاوها لنا شحال قالك أسيدي فيها 7,68 MeV par nucléon. D'accord? Nucléon, voilà. D'accord, هنا nucléon. C'est ici. Bon, par nucléon، لاحظوا هذه مع هذه شكون اللي كبيرة؟ كنلاحظوا هذه كبر من هذه، هذه لينيرجي ليزون بار نوكليون كبر من هذه، يعني صحيحة، يعني أن أشنو كربون 12 مالو أكثر ولا أكبر اش استقرار من اش
الكربون 14 توكو. هذه هي الملاحظه، لان لينيرجي دو ليزون قابضه باش بور ليي لاتوم لي زيليمون ونويو سي اون انرجي بلو غروند كو لينرجي او نيفو دو كربون 14. داكشي باش كنشوفوا الكربون 14 ني با ستابل، غير مستقر، يعني خصو واحد التحول نووي لواحد النواه اكثر استقرارا. اللي بالنسبه لي كيدوز من كربون 14 لكربون 12. واضح؟ Je crois c'est la dernière question de l'exercice 2. Je vais revenir à l'exercice 1 داك اللي قبل ونجاوبوا على واحد السؤال خليته باش تنرجعوا له باش نشوفوا هذا الاستقرار وعدم الاستقرار. حنا شفناها بحساب الطاقه ديال طاقه الربط. دونك واحد الدراسه داروها، دراسه لواحد المجموعه ديال العناصر. شوفوا لاحظوا واحد المجموعه ديال العناصر. هنا بطبيعه الحال غادي ناخذوا عدد الكتلي هنا في هذا المحور، وهنا غادي نبداو نديروا طاقات الربط لينيرجي ليزون بار نوكليون، ولكن اوسي موان، لان لاحظنا لينيرجي ليزون فاش كنديروا الكالكول بار كالكول كنلقاو شي حاجه سالبه. واضح؟ دونك هنا كناخذوا العدد موجب. شكرا راه شربنا ليه في سميتو في التمرين من المهم. على اي هاد المبيان هذا كيتسمى المنحنى ديال أستون. اش دار فيه؟ دار هاد الدراسه. هنا مثلا عدد الكتل، مثلا هنا 20 وغادي 30 وغادي حتى ل 100. غادي ناخذ انا هنا تقريبا 195 وحنا غاديين. عرفتوا معايا هاد المبيان اشنو فيه؟